لا احترم نفسك، لا تتجاوز على عمك، احنا قاعدين ببيتك وعيب هذا الحكي. البنية احنا حاسينها وهي طفله لا يوفي، بس هي هاي مو تربيتك ابو الليل يصيح بديوانك. هد اعصابك ابو حلاوة. سالار انت بهاي السوالف ما تتدخل نهائيا، انا الاب وانا بكيفي اعطي او ما اعطي. اقعد ما بصيح على عمك، اقعد استريح، اقعد. انا قعدت وما مصيح على عمي، بس هذا ابن اخوكم وفقير ويتيم، لين يتيم وما عنده احد، تتفقون عليه وما تعطونه مرة؟ سالار انا هم ابن عمك، والبنية متفق عليها ابوي وابو الليل، ماكو فرق بينه وبين توحه. سالار بوي مثل ما قال لك ليث وابن عمك ماكو فرق ان شاء الله. اخوي ابو حلاوة على اتفاقنا، والحاضر والغايب 10 ب10. روح انت وش كم يوم جيب الولد وياك وتعالوا كل الهلا بيكم. هلا بيك، هلا بيك، هلا بيك، هلا عمي، هلا بيكم، هلا بيكم، الله وياكم. انت تحكي صدق عم؟ ما يصير هيجي يصيح على عمك انه هو بالديوان مالتنا شو يقول ما مربيه، ممنوع هاي بعد تسويها. بس اقول لك شغله وحده ابويا، هذاك ابن اخوك وهذا ابن اخوك، خلي الله بين عيونك. هذاك تقول له الحاضر والغايب 25، هذا تقول له 10 ب10، شنو الفرق وشنو سويته؟ انا اقول لك الفرق، ابن عمك توحه كل شيء ما يملك، ابو حلاوة عنده خير من الله، شو تريدني اظلم اختك؟ هاي سوالف انت ما تعرفها له، الظاهر بعدك صغير. طب جوا يلا يلا. شنو الفرق؟ تفضل ابويا، تفضل. يلا بعد شو تريد ليوثي؟ خطبنا لك بنت ابو الليل. سالم ابويا اقول لك هات توحه شو يسوي ببابك؟ يلا امشي ابويا امشي. عم ابو حلاوة ايش عندك شنت يم ابو الليل؟ شو انت ما تحترم نفسك؟ تحاسبني انت؟ وين طاب وين طالع؟ كنت يم بيت عمك، خطبت بنت عمك الليوثي. سلام. باع علي يا عمي، كل خطوبه ما اصير لك، ضم ابنك بحبك، انا رايح لابو الليل شنو ما يعطيني؟ مو ظلماني. عم ابو الليل انت مع مامي وما اندحيت بيه وبنتك من هي وما اصير لغيري، وين رايح الخوال ابو دراج؟ جايبهم عليك. يا هذا خالي، خالي الخال والي وبس انت خالي، وجايك على ابوك شغله، عمي ما طاني بنته ورايدك توقف وياي. هلا خالي توحه، صحيح الخال والي، بس انت من ايش وقت عرفت خالك؟ انت من الصغر قلت انا اريد عمامي، بس الخاطر اختي راح اروح وياك وننهي المرة.